نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وقال الله تعالى وما جعلنا القبلة التي كنت عليها وقال الله تعالى قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. أود توضيح موقف جمعية أهل الحديث بباكستان عن قضية فلسطين وأهلها، مما لا شك فيه أن قضية فلسطين قضية إسلامية قبل أن تكون قضية عجمية أو عربية أو فلسطينية وطنية محلية. واليوم يكشف قادة العدو اليهودي عن مخططاتهم الدينية النهائية لدولتهم في تهويد القدس والمسجد الأقصى ضمن مشروع الدولة اليهودية. والمسجد الأقصى وفلسطينيون يمرون في أخطر اللحظات خلال هذه الأيام من تاريخهم، فالاستكبار الصهيوني قد بلغ النخاع، فالقتل والتشريد وهدم المنازل والحصار الاقتصادي الرهيب أمثلة بينة على ذلك. وقد بيت الخطر الصهيوني أمره وحدد هدفه وأحكم خطته لهدم الأقصى المبارك وبناء الهيكل على أنقاضه. مع الأسف الشديد لم يجد الظلم اليهودي من أمة الإسلام على امتدادها واتساعها من يصده ويرده. ونحن نقول ممثلين باسم جمعية أهل الحديث بباكستان التي أسسها أبي العلامة إحسان إلهي ظهير رحمه الله بأن الدفاع عن المسجد الأقصى وتحريره والتضحية من أجله فرض وواجب على الأمة المسلمة بشعوبها وأفرادها وعلمائها، واجب شرعي لست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان لله مسرعي. لذا شعب باكستان وبالأخص جمعية أهل الحديث بباكستان تؤيد موقف المملكة العربية السعودية ودول الخليج العربي تجاه القبلة الأولى وأهلها، ونعلن بأننا نقف دوما إلى جانب المسجد الأقصى وفلسطينيين والمملكة العربية السعودية ودول الخليج العربي كتفا بكتف، كما ندعم المسجد الأقصى وفلسطينيين بإرسال المساعدات المالية عبر السفارة الفلسطينية إن شاء الله. خلوا بني الكفار عن سبيله، اليوم نضربكم على تنذيله، ضربا يذيل الهام عن مقيله ويذهل الخليل عن خليله. وكما قال عبد الله بن رواحة قبل موته يا نفس إلا تقتلي تموتي، هذا حمام الموت قد صليتي، وما تمنيت فقد عوتيتي، إن تفعلي فعلاهما هديتي.